شفت ياما ناس مناها تعيش العمر جنبك وبرضو ما يكفيش أحلى دنيا عندي ما تسويش إلا معك رسول الله. وحشنا يا رسول الله، يا ستنا شوقنا زاد والله، مهما طول الغياب محمد مشتاق إليك والله. محمد قلبي عليه صلى. طال سؤالي قل لي ازاي كذا عاش أعيننا حتى مش شايفة لو حقيقي هو غالي عليك ارضي في الجنة بمعاك.